لا صوت يعلو فوق صوت مباراة الأهلي ومازيمبي الكونغولي في نص نهائي دوري أبطال إفريقيا يوم الجمعة القادم. كلام مهم جدا وكتير جدا عن المباراة وعن التشكيل، وهل كولر هيستعين بحد من اللي كانوا مصابين ورجعوا ولا هيعتمد على التشكيل اللي لعب بيه مباراة الذهاب في الكونغو. كل ده هنعرفه من خلال الفيديو ده. يلا ادعمني بلايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس، وعلى بركة الله نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لأول مرة من بداية الموسم كولر معاه 32 لاعب في القائمة قبل مباراة إياب نص نهائي دوري أبطال إفريقيا أمام مازيمبي الكونغولي. في حراسة المرمى 5 حراس مرمى: مصطفى شوبير ومحمود الزنفلي وحمزة علاء ومصطفى مخلوف، وعودة الوحش محمد الشناوي. وسلامات يا شنو، ألف سلام عليك وعودا حميدا. أما في خط الدفاع بيشهد 10 لاعبين، وهما ياسر إبراهيم وسلامات يا ياسر، بجوار عمر كمال اللي مش مقيد إفريقيا، ومحمد هاني وأكرم توفيق ومحمود متولي ورامي ربيعة ومحمد عبد المنعم وخالد عبد الفتاح وعلي معلول وكريم الدبيس. وفي خط الوسط 7 لاعبين، وهما مروان عطية وعودة ديانج وإمام عاشور وأحمد نبيل كوكا وعمرو السولية ومحمد مجدي قفشة وكريم ندفد. بسم الله ما شاء الله، يعني خط الوسط برضه مكتمل. و10 لاعبين في خط الهجوم، الخط الامامي: عودة حسين الشحات ألف سلام عليك، وبيرسي تاو وكريستو وطاهر محمد طاهر وكريم فؤاد ورضا سليم واحمد عبد القادر ووسام ابو علي ومحمود كهربا وموديست. واعتقد كولر مش هيجازف باي حد من اللعيبه اللي راجعه من الاصابه، الا لو لا قدر الله مازيمبي سجل هدف. وبنسبه كبيره يعتمد على التشكيل اللي لعب بيه في الكونغو باستثناء بعض التعديلات البسيطه. وبالتعديلات دي تعال اقول لك التشكيل المتوقع بعد التعديلات. في حراسه المرمى مصطفى شوبير، وفي خط الدفاع من اليمين للشمال محمد هاني ظهير ايمن، ورامي ربيعه ومحمد عبد المنعم قلبي دفاع، وعلي معلول ظهير ايسر. اما في خط الوسط عمرو السولية واحمد نبيل كوكا ومحمد مجدي قفشه. وفي الخط الهجومي هيكون بيرسي تاو جناح ايمن، واحمد عبد القادر جناح ايسر، ووسام ابو علي مهاجم صريح. هكلمك شويه عن التعديلات اللي ممكن تحصل في المباراه. التعديل الاول في التشكيل في نص الملعب، وهو محمد مجدي قفشه هيشارك مكان اكرم توفيق، الا لو كولر ليه راي تاني، لان قفشه بيعرف ياخد الفريق من الدفاع للهجوم، وبيعرف يحرك الوينجين بيرسي تاو واحمد عبد القادر ايا كان مين اللي هيلعب طبعا. ده غير انه بيعمل الثرو باص في العمق بطريقه مميزه جدا، وبيلعب الضربات الحره كويس جدا، وكمان بيعرف يقف على الكوره في نص الملعب، رغم ان الحته الدفاعيه مش كويسه خالص عند محمد مجدي قفشه. لكن وجوده يوم الجمعه كاساسي وفي مباراه زي دي مهم جدا. اما التبديله الثانيه فهي بيرسي تاو مكان رضا سليم، وده لان تاو خبراته اكتر في المكان ده من رضا سليم، ومميز في المراوغات وبيعرف ياخد اماكن مميزه في الملعب، وهو الافضل من الناحيه التكتيكيه اللي بيعتمد عليها كولر في معظم الاحيان. لكن في حاجه مهمه، ان كولر لو هاجم من البدايه لازم يخلي باله من التنظيم الدفاعي، علشان لا قدر الله لو مازيمبي بيسجل هدف هنرتبك وهنتسرع، وساعتها هنخسر المباراة. المباراة سهلة علشان في القاهرة وسط 50,000 متفرج، ومناخ أحسن وكل حاجة متوفرة، عكس هناك أجواء كانت صعبة جدا وأرضية سيئة جدا وحاجات كتير طبعا. مباراة وعدت والحمد لله. لكن برضو رغم سهولة المباراة لازم نحترم الخصم مهما كان، لأن كرة القدم بتحب اللي يحترمها، وطبعا لازم نحترم الخصوم. كلنا شفنا ريال مدريد نفسها اكتر فريق واخد دوري ابطال اوروبا كان بيلعب السيتي وهو جوه منطقه جزائه، 11 لاعب جوه المنطقه، والتاريخ هيذكر ان ريال مدريد فاز بالمباراه، ومش هيذكر ان السيتي كان مستحوذ 120 دقيقه على المباراه. علشان كده الاهلي لازم يلعب بمنطق، وهو انه ينظم دفاعاته الاول، وبعد كده يهاجم وما يستعجلش، وان شاء الله النتيجة تكون في صالح الاهلي ونحسم الصعود للنهائي.